يو البنات، نسيت كاع ما وريت لكمش واحد العفايس لحقوني، شحال cute. دوكا كي جزت عليهم دخلت شفتهم، كل مرة نقول نفتحهم نوريهم لكم وننسى، اروح نوريهم لكم. يهبلوا هكا، صح هادو يهبلوا يهبلوا. نحط لكم la page اللي دير لكم la commande، تستناو ويلحقوكم العفايس تاعكم، يهبلوا. شوفوا شوفوا شحال cute، شوفوا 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 شوفوا، يهبل يهبل. شوفوا هاد الفنيجان الله تاع القهوة، تحطوه هكا ب sous-tasse تاعو، وكاين هذا ال bol صغيور هكا نفس التامه، شوفوا تحطوا فيه زعما هكا كيك ولا. بعثت لي ثاني هذا the coolest beer in town هذايا، وشوفوا لي هذا الكاس شحال original، يهبل. how cute is that؟ يهبل يهبل. ما تقدروا تحطوا فيه واش حبيتوا، زعما ماشي مشروبات برك، parce que حسيتو باللي quand même زعما تحطوا فيه عفايس زعما هكا، ما على باليش انا، حاجات هكا صغيورين، par exemple عندكم حب الملوك ولا مكسرات، حسيتو هكا ثاني، حسيتو يجي فيه كلش. à chaque fois ندير البطاطا هنايا ونقول والله غير نوري لكم parce que نحبها هكا. شوفوا تجي مقرمشه وتجي بنينه بنينه بنينه. شوفوا قطعوا البطاطا هكايا مثلث، ماشي مثلثات هكا، المهم تكون شوية خشينه، وديروا لها توابل. دوك نوريكم التوابل اللي استعملتهم. ديروا لها شوية زيت وتوابل، دوك نصورهم لكم، وديروها في القلايه الهوائية pendant 20 minutes. شوفوا كيفاش تخرج، شحال بنينه، تجي كيما تاع المطاعم. كيفاش طابت، شوفوا تجي، شوفوا من الداخل، شوفوا طايبه زبدة وبزاف بنينه، تجي فيها les épices، بنينه بنينه. نزيد واش صحية طيبة في القلايه الهوائية بلا زيت بلا والو. هذا ثاني طيبته في القلايه الهوائية، مهبل. هاد العفسة، هذا الطبق بزاف bien للناس اللي راهي تنقص، يدير ريجيم تاع low carb. انا نحي في الخبز low carb، ولا حتى الناس اللي دايرة ريجيم تقدر تنقص البطاطا، quantité تاع البطاطا، وديرها كيما راهي. vraiment بزاف صحية الماكلة هذه وتشبع. وهي هذا تاع اوبي، ما كانش انا بالي بلي عندهم les jus الصراحة. ملي ديكوفريتو وانا نشرب فيه. هذا شفتو، هذا تاع citron goyave، بزاف بنين بزاف بنين. شوفوا la couleur تاعو كيفاش جاية، parce que علاش مخدوم بالحليب، الحليب واش منزوع الدسم كليا، وزيد واش يديروا 10% تاع الفواكه les fruits، ونسبه السكر بزاف بزاف ناقصه par rapport على d'autres marques ولا d'autres produits. علاش عجبني حبيت نشاركه معكم؟ parce que بنين، الحاجة الاولى بزاف بنين. شوفوا هذا اكتشاف بالنسبة ليا الفترة الاخيرة. ديت كاع les goûts، دوك نوريكم les goûts اللي عندهم. على بالي بلي بزاف منكم يحبوا les fruits rouges، عندهم les fruits rouges بنين، عندهم هذا citron goyave my favorite، بزاف بزاف بنين. حاجة اللي عجبتني ثان انه تقدروا تمدوه منعش منعش وماشي حلو بزاف، تقدروا تمدوه للاطفال تاعكم parce que عندهم mini format هكا صغيرة يدوها معاهم l'école ولا، وما تخافوش عليهم، يعني ما راهمش ياكلوا في حاجة ماشي bien ولا معمره بالسكر ولا، بالعكس فيه فيتامينات وفيه les fruits. و قلت لكم الحليب منزوع الدسم كليا ونسبة السكر جدا جدا قليلة، parce que هذا déjà اصلا كي تشربوه تحسوا باللي نسبة السكر جدا قليلة، parce que جاي حلو، الحلاوة تاعو ماشي هذيك الصامطة هذيك اللي تدور القلب. شوفوا هاي لك عندي كاع la collection tellement عجبني شوفوا انا ماشي من محبي كاع، انا ماشي fan تاع les jus، بصح هذا vraiment بزاف عجبني parce que خفيف. شفتوا هذوك المشروبات تاع اللي يجيب الحليب يجوا généralement ثقال ثقال، تحسوهم كي تشربوهم تحسوهم ثقال، mais هذا جاي خفيف وماشي حلو هذاك اللي يقهم. شوفوا هاي ليك كاع واش عندهم les goûts، دوك نوريكم. شوفوا هنا عندهم ليمون وجوافه goyave citron، هذا my favorite على مر السنين سيبقى هذا my favorite. كاين هذا ال deuxième، راني مرتبتهم لكم. كاين هذا تاع مشمش وخوخ pêche abricot، هذا بزاف بنين، عبالي ولادكم حيموتوا عليه، هذا واو. وعندهم واحد الخليط صراحة انا jamais شفتو، mangue ananas، هذا الخليط غريب غريب غريب. كي تذوقوه اعطوني رايكم، روحوا ذوقوه اعطوني رايكم، parce que بنين وغريب. انا jamais درت mix تاع mangue و mango ananas، بزاف بزاف بنين. وعندنا orange ananas ثاني، عبالكم كاع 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 بزاف بنان كاع كاع. عندنا fruits rouges، عبالكم على بالي بلي بزاف منكم اللي يحبوا fruits rouges، البنه سيداتي سادتي. وعندنا هذا كوكتيل استوائي فيه banane، فيه انانا، خوخ، فيه التشينا، فيه وفواكه استوائيه. هذا ثاني بنين بنان بنان كاع. شوفوا تصيبوهم يتباعوا غير اشرو منهم. عندهم هذا تاع الليتر وعندهم petit format.